السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا اليوم غادي نديرو الحصة رقم 2 في الدروس في السلسلة ديال الدروس ديال سويفي طومبوريل دون رياكسيون شيميك إي لا فيتاس دون رياكسيون شيميك. إذا هاد الحصة هادي جبت لكم واحد التمرين اللي هو طويل، هو التمرين رقم 2 في هذيك السلسلة اللي غادي تلقاو في الديسكريبسيون. إذا هو تمرين طويل ولكن فيه كاع داكشي اللي قريناه من الأول حتى الآخر، صافي فيه كل شيء وهو مزيان. علاش فيه في البارتي الاخرانيه كاع فيه لا كوندكتيفيتي، اذا هادشي باش مزيان. اذا باش نشوفوا شفنا البريسيون، شفنا الفوليوم، شفنا لو نومبر دو مول، لو كونتيتي دو مول، شفنا لا كونسونطراسيون. اذا دابا خاصنا نشوفوا ما يسمى بلا كوندكتيفيتي، صافي. اذا مزيان. اذا هاد لا كوندكتيفيتي هادي يعني حنا باش نديرو كلشي باش ما عرفناش حنا شنو غادي يتحط، صافي، باش نخدموا حنا كلشي. وكما قلت لكم نتوما من الافضل زيدوا كملوا خدموا. نتوما دابا عرفتوا الطريقه، زيدوا خدموا تمارين اخرين باش تمرنوا. كلما تمرنتوا بزاف على تمارين مختلفين كلما تكونوا يعني اكثر استعداد باش اي تمرين جاكم تجاوبوه وتجاوبوا عليه. اذا غادي نديروا اكزرسيس 2. اذا قبل ما نديروا هاد الاكزرسيس 2 شي حاجات ما انتبهتش ليهم. كاين غير شي اخطاء ديال دو فراب، دي زيرور دو فراب، بحال تما بي اتموسفيريك. راه كاينه ديك بي اتموسفيريك في لي دوني فوق داك لو طابلو، ياك تساوي 1.02 10 أس 5 ماشي ناقص 5 زائد 5 باسكال، صافي. كذلك بالنسبه لا ماس مولير ديال الكالسيوم هي 40 غرام بار مول. لا ماس مولير ديال الكربون هذه معروفه هي 12. لا ماس مولير ديال الاكسجين هي 16، صافي. هادو لي دوني هادو ما معطيينش، وهذه معطيه ولكن كاين دايرين فيها في التمرين ناقص 5. اذا نصحوها نتوما ديروا زائد 5. اذا غادي نبداو بعد التمرين الثاني. اذا ندير ليكزيرسيس الاول راه خدمنا بحالو في هذه السلسله هذه، ديريكت غنمشيو ليكزيرسيس 2. L'exercice 2 اشنو قال لك؟ l'action de l'acide chlorhydrique H3O+ Cl- sur le carbonate de sodium CaCO3 conduit à la formation de dioxyde de carbone et de l'eau selon la réaction suivante. إذا التفاعل ديال HCl l'acide chlorhydrique اللي فيه H3O+ مع Cl- في المحلول مع CaCO3 اللي هو لو كربونات دو كالسيوم ماشي دو صوديوم، دو كالسيوم، راه غير خطأ التالي. conduit à la formation du dioxyde de carbone et de l'eau selon la réaction suivante. إذا عندنا واحد لا رياكسيون، عندنا CaCO3 زائد هذا سوليد زائد H3O+ تعطي. إذا سيت اون رياكسيون لي فيني كاملة ولا كومبليت، تعطينا Ca2+ زائد CO2 زائد H2O. هذا ليكيد، هذا غاز، هذا أكو ومياه، هذا أكو. قالك السؤال الأول إكيليبغي ليكواسيون دو لا رياكسيون شيميك. خاصنا نإكيليبروها. باش نإكيليبريوها إذا هما ما عطاوناش لي دو كوبل وقال لك استنتج ليكواسيون بيلون، لا، هما عطاونا ليكواسيون بيلون ولكن ما عطاوهاش لنا ميكيليبري، يعني ماشي ما تتحققش لي لوا دو كونسيرفاسيون دو لا ماس اي لوا دو كونسيرفاسيون اون جونغ اي اون نومبر دون اون رياكسيون شيميك. بمعنى العدد ديال الكالسيوم مثلا، العدد ديال الذرات هنا مختلف العدد ديال الذرات اللي كتجي. نشوفوا الكالسيوم عندنا واحد هنا، واحد هذا مقاد. الكربون عندنا واحد. الاكسجين عندنا هنا 3 وواحد هي 4، وعندنا هنا 2 3. اذا الاكسجين ما مقادش، هنا عندنا 4 الاكسجين، هنا عندنا 3. الهيدروجين هنا عندنا 3 وهنا عندنا 2.
اذا باش الا بغينا الاكسجين والهيدروجين ما مقادينش، الا مثلا بغينا نيكيليبريو الهيدروجين فاش خاصنا نضربوا هذه؟ هنا عندنا 3 وهنا عندنا 2 ياك. 3 و2 عندهم مضاعف، اول مضاعف هو 6، اذا غادي نضرب هنا في 2 وغادي نضرب هنا فاش في 3. اذا غتولي 2 في 3 6، 3 في 2 6. ها 6 الهيدروجين مقاد. نشوفوا دابا الاكسجين هو اللي باقي لنا واش مقاد ولا لا. هنا عندنا 3 زائد 2 في او هي 5، 5 الاكسجين هنا، وهنا 2 زائد 3 هي 5. اذا الاكسجين مقاد، اذا ها هي ولات ميكيليبريا. اذا دابا هاد ليكواسيون الي ايكيليبري. نمشيو للسؤال 2. On prépare à t تساوي 0 يعني في أصل التواريخ un mélange constitué de 2 grammes de carbonate de calcium et 100 ml de solution d'acide chlorhydrique dont la concentration est 10 - 1 mol par litre. مزيان. Le volume VCO2 de dioxyde de carbone dégagé en fonction du temps est donné par le tableau ci-dessous. La pression du gaz est égale à la pression atmosphérique. إذا دابا هنا في هاد التجربة هادي اللي كيتغير هو الحجم ديال VCO2، اما لا بريسيون شديناها هي لا بريسيون ديال برا اتموسفيريك اللي هي 1.02 10 أس 5. داك الغاز اللي تيتشكل ديال CO2 غادي تيكتر صافي. اذا سجلنا هنا في كل لحظه من تي الحجم ديال VCO2 عبر الزمن، اذا غادي كيكبر. تلاحظوا غادي تيكبر في تي تساوي 0 مازال ما كاينش عندنا حتى برودوي، كان عندنا 0 ديال CO2. مثلا في تي تساوي 60 سكوند كاين عندنا 63، في تي تساوي 200 كاين عندنا 100. اذا غادي كيكبر داك الحجم ديال VCO2 حتى الاخر ديال التفاعل، وكتلقاو بانه شويه تيولي 120 120 121 121، يعني ما باقيش كيتزاد بزاف او لا وقف التفاعل. مزيان. اش قال لك في 2.1؟ اذا عطاونا تمبيراتور او مومون دو ليكسبيريونس، يعني تمبيراتور درجه الحراره اللي كانت في ديك ليكسبيريونس هي 25. ار عطاوها لينا 8.314. مزيانه. اذا 2.1 ديتيرميني لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال دو شاكان دي رياكتيف. اذا غادي نحددوا ديال هذا الكونتيتي دو مولير ديال ان اي ديال CaCO3 وديال H3O+. اذا غادي نكتب ان اي ديال CaCO3 تساوي ام على ام، حيت هذا عطاونا فيه لا ماس. اذا ام هي 2 غرام على ام لا ماس مولير ديال هذا هي لا ماس مولير ديال CA هي 40 غرام، زائد لا ماس مولير ديال الكربون هي 12، زائد 3 في لا ماس مولير ديال او هي 3 في 16 باش تعطينا هذا الشيء كامل بالمول. اذا غادي نشوفوا اذا هي 2 على 40 زائد 12 زائد 3 في 16. اذا عطاتنا 0.002 مول. غادي نجيو ان اي انيسيال كونتيتي مولير انيسيال ديال H3O+. H3O+ عطاونا لا كونسونطراسيون ديالها، عطاونا الفوليوم ديالها. اذا غادي نستعملوا العلاقه سي في في كاين تساوي سي في في وهاد في هي في ديال السوليسيون، حيت كاين غير الفوليوم ديال H3O+ اللي هو في الماء مميز، هو اللي درنا فيه هذا على شكل غبره سوليد صافي. تساوي السي ديالو شحال ديال عند ان H3O+، السي ديالو عنده 10 - 1 مول بار لتر، يعني الفوليوم خاصو يكون باللتر. وهذا الفوليوم عطاوه لنا 100 مليلتر، 100 مليلتر خاصنا نحولوها للتر، يعني نضربو في 10 - 3 غتكون هي 10 - 1 في 100 في 10 - 3 باش نحولوها للتر. اللتر مع اللتر غادي تختزل تعطينا بالمول. اذا هي 0.01 مول. مزيان. نجيو دابا السؤال 2.1 هذا 2.1. نجيو دابا établir un tableau d'avancement de la réaction chimique sachant que la réaction est totale. يعني la réaction est totale يعني x final هو x max. واحد فيهم غيكون ان رياكتيف ليميتون c'est-à-dire il va se terminer كاملو، غيتقاضى كاملو صافي. اذا غنديرو جوج
غنديرو طابلو دافونسمون، يعني نعاودو هاد الشي كاملو، سي ا سي او 3 زائد جوج اش 3 او بلس تيعطينا اش سي ا دو بلس زائد سي او 2 زائد 3 اش 2 او. هادشي طبعا كتكتبوه هنا ليكيد، هذا سي ان غاز سي او 3، هذا اكو وهذا اكو وهذا سي ان سوليد. تنديرو 3 فليطون في تي تساوي صفر، مازال ما كايناش، مازال ما تخلطوش هاد الجوج، هادو باقي سوليد وهذا باقي في السوليسيون ديالو. اذا هنا كنكتبو شحال هو لي النومبر دو مول انيسيال ديالو 0.02 مول، وهذا في الاول كانت عنده 0.01، هذا 0 اكسي، ديما الماء اكسي ديما متواجد في المحلول. تي ديفيرون دو زيرو ولا تي انترميديير غتكون 0.02 ناقص اكس، 0.01 ناقص جوج اكس، اكس اكسي. التي فينال غادي تكون اكس ماكس، واحد في هادو واحد، يا اما هذا غادي يتحيد كامل يتقاضى كاملو وبالتالي غتوقف التفاعل، او لا هذا واحد فيهم ليميتون. كاين بعض المرات تيتقاضاو في نفس الوقت، يعني بجوجهم ليميتون. اذا غتكون 0.02 موان اكس ماكس، تنديرو اكس ام، 0.01 موان جوج اكس ام، اكس ماكس اكس ام. غادي نجيو ها حنا درنا طابلو دافونسمون، اذا غنديرو جوج 3 déterminer le réactif limitant ainsi l'avancement maximum x max. اذا le réactif limitant، اذا غادي نقولوا en supposant que H3O+ est limitant et aussi en supposant que CaCO3 est aussi un réactif limitant. Donc on va trouver le x max qui est le plus petit. اذا غنقولوا اون سيبوزون كدا الهضره، اذا بلا ما نكتبوا داكشي كامل غنقولوا 0.02 موان اكس ام 1 تساوي صفر، ياك هذا نقولوا هذا ليميتون، اي الاخر حتى هو ليميتون 0.01 موان جوج اكس ام تساوي صفر، نسميو هذا اكس ام جوج. نشوفوا شكون هو، واش اكس ام 1 اللي صغيره ولا اكس ام جوج هي اللي صغيره. اذا اكس ام 1 تساوي غنديو هذيك الطرف الاخر تولي 0.02 مول او اي اكس ام جوج هي 0.01 على جوج. اذا حلينا هذه المعادله شحال غادي نلقاو؟ اذا اكس ام جوج تساوي 0.01 على جوج، اذا 10 أس ناقص 3، 10 أس ناقص 3 مول، وهذا اكس ام 1 تساوي 0.02. شكون هو اللي صغير فيهم؟ اللي صغير هو 10 أس ناقص 3 مول. اذا غنقولوا لي رياكتيف ليميتون، لو رياكتيف ليميتون اي H3 او بلس اي اكس ماكس تساوي 10 أس ناقص 3 مول. ندوزو للسؤال الاخر. اكسبريمي جوج 4 اكسبريمي l'avancement x à l'instant t تساوي صفر de P atmosphère T VCO2 et R. اذا غادي نكسبريميو هذاك x اللي هو لافونسمون، بشحال كتزاد تيتزادوا لي برودوي لافونسمون او بوغ دو طون. اذا غادي نكسبريميو هذاك x ب P او T اللي هي لا تمبيراتور او V او R. اذا غادي نستعملوا اش لا ريلاسيون دي غاز بارفي. اذا قلنا P اتموسفيريك، في هذه الحاله P ما كتبدلش، كونستانت تساوي P اتموسفيريك ديال الجو في VCO2 ان، في هذه الحاله ان دو تي اللي هو داك اكس لافونسمون تساوي اكس ار تي. انا بغيت اكس، اذا اكس ندي هادو للطرف الاخر غنقسم عليهم، اذا هي بي اتموسفيريك في سي او 2
على ار تي. اشنو قالك باقي؟ كالكولي اكس ا تي تساوي صفر. شكون هو المتغير في هنا؟ المتغير هو هذا، المتغير هو في سي او 2. تتبدل في سي او 2 تتبدل اكس، يعني اكس عنده علاقه فقط مع في سي او 2، هو المتغير بداله الزمن اللي عطاونا لو طابلو ديالو. اذا قال لك حسب لي اكس في تي تساوي 20. اكس في تي تساوي 20 سكوند. اش غادي ندير؟ غندير هي بي اتموسفيريك على ار تي. هادشي فاش؟ في في سي او 2 في 20، في في سي او 2 في تي تساوي 20. شوفوا في الطابلو شحال تساوي في سي او 2 في تي تساوي 20. اذا هاد الطابلو دافونسمون غادي نخليه حيت غادي نحتاجو، ياك نخدم هنا. اذا هي اكس في تي تساوي 20 سكوند. اش غتساوي؟ غادي نحسب بي اتموسفيريك هي 1.02 10 أس 5 باسكال. هاد الشيء خاصو يكون كلشي في لي نورم 8 ار 8.314 في تي شحال؟ 20 ولا 25 ولا شحال؟ 25. اذا هي 25 زائد 273.15 باش نحولها للكلفن، ما خاصهاش تبقى بالدوغري، في في سي او 2. باش تكون هذه بالمول خاص تكون في سي او 2 بالمتر كيوب. في سي او 2 باش عاطينها لنا، عاطينها بالمليليتر. اذا من المليليتر حتى الليتر خاص نضرب 10 أس ناقص 3، من الليتر حتى المتر كيوب خاص نضرب في 10 أس ناقص 3. اذا خاص نضرب في التوتال في 10 أس ناقص 6. في تي تساوي 20 سكوند شحال؟ 20 سكوند عطاتني في سي او 2 تساوي 29 مليليتر. اذا هي 29 في 10 أس ناقص 6. هادشي كلشي غادي يعطيني دابا بالمول. اذا غادي ندير 1.020 في 10 أس 5 في 29 في 10 أس ناقص 6 على 8.314 في 25 زائد 273.15 تساوي في 20 سكوند. هي هذيك بعدا باش نتأكدو 20. إذا عطاتني 1.19 10 أس ناقص 3 اش متر كيوب. صافي متر كيوب. عفوا مول اش ندير؟ مول. صافي مول، حيت اكس تكون بالمول اللي هي 1.19 ملي مول. صافي. Calculer le volume de CO2 maximum dégagé au cours de l'action de la réaction. Juge 5. Au cours de la réaction VCO2 max باش كيرتبط اش من اكس ماكس في النهايه ديال لا رياكسيون. اكس شحال تيكون عنده؟ اكس ماكس. اذا VCO2 غيكون عندنا VCO2 ماكس. صافي. اذا à la fin de la réaction X max correspond au volume maximum, c'est VCO2 max. Donc il a brité un H. Calculer le volume de CO2 maximum. إذا VCO2 max اش غيساوي؟ غيساوي عنده علاقة ب X max، هي RT على PM. نديو داكشي عطينا الطرف الآخر PM بي اتموسفيريك فوا اش X max اللي هي 15 أس ناقص 3 اللي هي 8.314 فوا هادشي 25 زائد 273.15 على 1.020 أس 5 فوا إكس ماكس اللي هي 15 أس ناقص 3 بالمول. اش كتلاحظوا هنا؟ شتو إكس في تي تساوي 20 تساوي 1.19، يعني خاصها غادي وكتكبر حتى تولي 15 أس ناقص 3. هاد 1.2 تقريبا هنا كيولي غادي كيكبر حيت لافونسمون غادي كيكبر في لو طون حتى توصل 5 في 10 أس ناقص 3. اذا هادي شحال غادي تعطينا؟ في سي او 2 ماكس. شوفوا كاع نتوما باش ما تلفوش،
شحال خاصها تعطينا تقريبا شي 121 ولا 122، حيت هنا في التي تقريبا 460 راه غاديه وتتولي غير 121. فهمتوا؟ قبل منها في 420 سكوند 120، يعني ما بقاش كتزاد بزاف، بحال قلتو غادي وكتحبس كتفراني. اذا غالبا غادي تعطينا في شي حاجه قريبه ل 121 مليلتر ولا نيت 121 مليلتر الا وقفات في هذاك هو في سي او ماكس. اذا حنا غادي نحسبوا بالكالكول، ما كاينش هنا يعني الكالكول غيعطينا الدقه. اذا غادي نشوفوا هذا الشيء كامل بشحال اش غادي يعطينا بالمتر كيوب، ياك بالمتر كيوب. اذا غادي نضربوه في 10 أس 6 باش نحولوه للمليلتر، حيت عندنا هنا بالمليلتر. غنديروه بالمتر كيوب ونحولوه كذلك حتى المليلتر باش نتاكدوا واش كيعطينا شي حاجه قريبه ل 121. اذا 8.314 مضروبه في 25 زائد 273.15 في 5 في 10 أس ناقص 3 على 1.02 في 10 أس 5 عفوا أس 5 تساوي. إذا عطانا 1 شوفوا مزيان 1.21 10 أس ناقص 4 اش متر كيوب. ايوا نضربوها في 10 أس 6 عطانا 121.5 اش مليلتر. اذا عطانا 121.51 مليلتر. اذا داكشي الحساب ديالنا دقيق وجيد، يعني فات. اذا غير غادي يفوت 121 غير بواحد شويه غادي تقاضى لا رياكسيون شيميك. هذا صافي، هذاك هو الحد، هذا هو في سي او ماكس، هذا هو الغاز سي او 2 ماكسيموم اللي غادي تطلق في هذه لا رياكسيون هذه. اذا غادي نمشيو نكملو هنا. اذا هذا الطابلو دافونسمون ديما خليوه هذه غادي نعقلوا عليها اكس ماكس ولا نكتبوها في شي قنت. اكس ماكس تساوي 10 أس ناقص 3 حيت غادي تنفعنا ديما الاكس ماكس غادي ينفع. نكملو ياك عندنا جوست. On a calculé les valeurs de l'avancement X et reporté les résultats sur le graphe ci-dessous. La figure ci-dessous représente l'évolution de l'avancement en fonction de temps. إذا هذا الطابلو هذا حولناه لواحد لو غراف. إذا كنشوفو عادي، كنشوفو في الصفر شحال صفر، كنديرو نقطة في الصفر صفر اللي عندها مثلا في الإيكغيك في الإكس ديالها صفر. الاكس هو في و ايغريك هو لو طون ياك. ولكن هنا درنا بلافونسمون باكس صافي، يعني حسبنا كل في حولناها لاكس بهذيك العلاقه، كل في حولناها لاكس، يعني حيت عندنا اكس تساوي مثلا بي سور ار تي فوا في سي او 2 كنحسبوا اكس وحولنا لهذا الجدول. المهم عندنا هذا الجدول ديال لافونسمون ديال اكس. اذا اش كيطلب منا قالك donner l'expression de la vitesse volumique de la réaction en fonction de l'avancement X et le volume V de solution. إذا شكون هو لا فيتاس؟ شوف ديما حطوا لا فيتاس في واحد على قالك هنا في هو الفوليوم ديال لا سوليسيون، سماوه في كبيره. ديما لا فيتاس ديروها مثلا في صغيره بحال هذا الشكل، والفوليوم في باش ما يتخلطوش لكم مضروبه فاش في دي دو اكس على دي دو تي، لا غير نقطه من الافضل. شكون هي اكس؟ اش حنا قرينا اذا هنا شكون اللي صافي هي هذه اون فونكسيون دو اكس ياك، اون فونكسيون دو لافونسمون ها هي صافي هي هذه B comment varie la vitesse volumique au cours du temps justifié à l'aide du graphe. إذا في لو غراف شوفوا مزيان، إذا في
في هاد البلاصه هادي في التي اللي قريبه للصفر فاش يلا او ديبي دو لا رياكسيون شيميك لا فيتيس راه كبيره، ولكن غاديه وكتنقص غاديه وكتنقص. شتو لا كوب غاديه وكتنقص غاديه وكتنقص حتى تولي صفر في لافان ديال لا رياكسيون. اذا غنقولوا لا فيتيس augmente rapidement fin au début de la réaction. Et de la réaction, puis commence à diminuer jusqu'à le zéro à la fin de la réaction. Et donc la vitesse augmente rapidement au début de la réaction, puis commence à diminuer jusqu'à le zéro à la fin de la réaction. إذا c'est قال لك définir le temps de demi-réaction T1 demi et calculer sa valeur. مزيان. إذا T1 demi يوافق اش؟ يوافق x max على جوج. x max شحال هو؟ 5 10 أس ناقص 3 ياك؟ 5 10 أس ناقص 3. إذا T1 demi on a x في T1 demi تساوي x max على جوج اللي هو 2.5. 5 قسموها على جوج هي 2.5 في 10 أس ناقص 3 مول. صافي مزيان. اذا انا الا بغيت تي ان دومي اش غادي ندير؟ غادي نمشي لجوجونس في الجدول، غادي نمشي لهذيك لهاد جوجونس في الجدول عندي 0 1. هادشي كلشي ب 10 أس ناقص 3. اذا جوجونس هي هادي في 10 أس ناقص 3. غادي نمشي للنص بين جوج و 3 غادي نلقى جوجونس ياك. غادي نمشي للنص عندي هادي هي النص ياك. شوف بين جوج و 3 غنمشي للنص هنا تقريبا راه سنتيمتر بيناتهم. غنمشي للنص هذاك النص غندير ليه الاسقاط العمودي. نشد كاع واحد داك المثلث وندير ليه الاسقاط العمودي ياك. جاتني في هاد النقطه هادي في الجراف. غندير عاوتاني الاسقاط العمودي يعني واحد الموازي لهاد اكس اللي بالمولات. فين غادي تجيني؟ جاتني في هاد البوان هذا. صافي جاتني في واحد البوان هنا. اش كندير؟ غادي نشوف هاد البوان هذا شحال كيساوي بالسكوند. ما عرفتش هاد الجراف ما مقادش مزيان ياك. اذا انا اش غادي ندير؟ غادي نشد من 0 حتى ل 1 نشوف شحال فيها من سنتيمتر بحال ندير العلاقه الثلاثيه. صافي من 0 حتى ل 1 شحال فيها من سنتيمتر. اذا فيها تقريبا شحال؟ فيها تقريبا 3.3 تقريبا ياك ولا 3. 1 2 3. اذا 3.3. صافي. اذا غنكتب 3.3 سنتيمتر. اش كتعطي؟ هذا الشيء كنديرو غير في الوسخ. كتعطيني 10 أس 2 يعني تعطيني 1 في 10 أس 2 اللي هي 100 سكوند. حيت هاد واحد هادي اللي هنا راه هادي 100 200 300 400. حيت شوفوا هنا هذاك واحد اللي حصلتو عليه كضربوه في 10 أس 2. صافي. اذا انا شحال عندي هنا؟ غادي نشوف من 0 حتى لديك النقطه اللي بغيت شحال هي 1.5. اذا تقريبا هي 1.5 8 تقريبا 1.8. اذا 1.8 سنتيمتر شحال كتساوي من سكوند؟
صافي. هذه هي تي ان دومي. تي ان دومي هو اللي كيوافق ل 1.8 سنتيمتر. اذا انا باش نلقى هذا الشيء اش غادي ندير؟ غادي ندير العلاقه الثلاثيه. غنضرب 1.8 مضروبه في 100 مقسومه على 3.3 وغادي يعطيني هنا بالسكوند. هي 54.54 سكوند. صافي. اذا تي ان دومي تساوي 54.54 سكوند. مزيان. صافي. هي هذه. صافي. اذا كنلقى اكس الذي يوافق تي ان دومي اللي هو اكس ماكس على 2. كنلقاه هو 2.5. كنمشي للغراف كندير الاسقاط على ديك لاكوب، ثم كندير الاسقاط على لو طون، كيعطيني 1.8 سنتيمتر. وكندير واحد الكالكول ساهل العلاقه الثلاثيه باش نعرف تي ان دومي. علاش؟ حيت هذيك لاكوب اللي عاطيني ما عاطينيش التدريجات. صافي. ما عاطينيش التدريجات. اذا خاصني باش نديرها ضروري ندير علاقه ثلاثيه. اذا دروك غادي نمشيو نكملو فين وصلنا. قال لك 3 on refait la même expérience à une température inférieure قل من 25. quel sera l'effet de la diminution de la température sur la vitesse volumique de la réaction à T0. اذا اش غادي يوقع في نظركم الى نقصنا لا تمبيراتور؟ من طبيعه الحال السرعه غادي تنقص. صافي. اذا لا فيتاس فوليميك فا ديمينوي. هادي راه باينه. علاش؟ حيت قلنا لا تمبيراتور سي ان فاكتور سينيتيك. الا كنطلعوا لا تمبيراتور دغيا دوك الجزيئات كيتضاربوا بيناتهم وبالتالي تيوقع التفاعل دغيا. اما الا نقصنا لا تمبيراتور التفاعل كينقص، السرعه ديال التفاعل كتنقص. اذا لا فيتاس علاش سماها فوليميك؟ حيت الفوليوم فقط اللي تيتغير بدلاله لا فيتاس. لا فيتاس فوليميك va diminuer à T0. عافي بلا من كثروا الهضره. 3 représenter sur le même graphe. غادي تزيدو كاغ مثلا لا تمبيراتور est un facteur cinétique. représenter sur le même graphe la nouvelle allure de l'évolution de la température en fonction de temps dans ce cas. اذا نشوفوا مزيان. ها الا درتو مثلا هذا هو لو طون وهذا هو اكس. الا كان لالوغ الاول مثلا في درجه حراره مرتفعه اللي هي 25 غيعطيكم هذا الشكل ياك. الا مشيتو نقصتو درجه الحراره راه من طبيعه الحال لا فيتاس غادي تنقص وبالتالي غتكون بحال هكا. فهمتوا؟ يعني في نفس لو طون. شوفوا في نفس لو طون هنا شوفوا اكس هنا شحال كان اكس باقي صغير، لافونسمون هنا اكس كبير، يعني التفاعل غادي بالزربه في هذا اللي بالاحمر اللي درجه الحراره مرتفعه. واش فهمتوا؟ وهنا غادي بشويه في نفس لو طون ديما تتلقى اكس اللي بالاحمر تيكون كبر من اكس اللي بالزرق، حيت هنا درجه الحراره كتلعب دور. صافي. بحال هكا غترسموه. ديما هذاك اللي درجه الحراره صغيره تيكون تحت من درجه الحراره اللي هي كبيره. اذا غنمشيو ل4. اذا تي ان دومي نكتبوها هي 54.54 باش ما نساوهاش. غادي نجيو ل4. قالك il est possible également d'étudier l'évolution de cette réaction en mesurant la conductivité. هادشي كاع علاش انا درت هاد التمرين. ionique du mélange à différentes périodes. quels sont les ions présents dans la solution. اذا في هذيك لا سوليسيون الا شفنا هذا الجدول هذا اشنو عطاكم فاش درنا هذيك لا سوليسيون اش كان فيها. الا شفتوا في الاول واحد المحلول ديال H3O+ زائد Cl-.
يعني هنا كاين H3O+ و Cl-. Cl- علاش ما دخلناش في لا رياكسيون شيميك؟ ما كيدخلش في التفاعل، هو غير كيتفرج، ما كيدير والو، تيتسمى متفرج. هذا Cl- ما كيدخلش في التفاعل. ولكن واش كاين في المحلول؟ راه كاين في المحلول، غير ما كيدخلش في لا رياكسيون شيميك. اذا كاين هذا. اذا شكون هما لي زيون اللي فيهم بلس ولا موان؟ لي زيون اللي كاينين في هذا المحلول كاين CH3 و بلس مع Cl-. H3 او بلس ملي كيتفاعل مع CaCO3 كيعطيكم Ca2+. اذا عندكم Ca2+ في هذا المحلول، لي زيون اللي كاينين هما Ca2+, Cl-, H3 او بلس. هادو هما لي زيون اللي كاينين في المحلول. صافي. اذا مزيان غادي نجي نكملو. قال لك quels sont les ions présents dans la solution. 4.1. Les ions présents dans la solution sont H3O+, Cl-, Ca2+. بعد واحد لو طون. صافي. ابخي ان طون تي. اما في تي ايكال صفر واش تيكون Ca2+؟ هذا راه برودوي ما تيكونش. في تي ايكال زيرو فاش يلاه كيبدا التفاعل كيكون غير H3O+ Cl-. في واحد لو طون انترميديير، في واحد لو طون هنا اكس، ها هو بدا Ca2+ كيبان، اذا عنده اكس. في واحد لو طون تي راه كاينين كاملين، كاين Ca2+، كاين H3O+، وكاين Cl-. في نهايه التفاعل H3O+ قلنا سي ان رياكتيف ليميتون، كيتقاضى هو الاول، هذا مشى. كيبقى لكم في نهايه التفاعل اش Cl- بلا كونسونطراسيون الاولى ديالو اللي هي نفس لا كونسونطراسيون انيشيال ديال هذا، و Ca2+ باش بلا كونسونطراسيون فينال ديالو. صافي. اذا غادي نكملوا. كيل سون لي زيون راه قلناه 4.2. Nous constatons expérimentalement que la conductivité de la solution diminue progressivement au cours du temps. Expliquez sans faire de calcul cette observation, sachant que lambda H3O+ 35 هذه ميلي سيمنز. نورمالمون هاد لي لامدا تيكونوا بالسيمنس متر كوب باغ مول، ولكن هنا دارهم بالميلي سيمنس. حنا فاش نبغيو نحسبوا ديما نحولوهم للسيمنس. ام اس يعني ميلي سيمنس. لامدا Ca2+ 12، لامدا Cl- 7.5. اش قال لك؟ قال لك او كور دي طون لا كوندكتيفيتي كتنقص ماشي كتزاد. قال لك هو سون فير دو كالكول، ياك سون فير دو كالكول اكسبليكي بوركوا سيت اوبسيرفاسيون. علاش؟ لانه اش او كور دي طون واش هذا كيتزاد ولا كينقص؟ او كور دي طون H3O+ diminue et Ca2+ augmente. اذا نقولوا au cours du temps H3O+ diminue et Ca2+ augmente. صافي. هذه هي الملاحظه الثانيه. لا كوندكتيفيتي ديال H3O+، شوفوا لاندا ديال H3O+ 35 ملي سيمنز، ديال Ca2+ 12. شكون اللي كبيره؟ اللي كبيره هي ديال H3O+، و H3O+ كينقص. اذا لا كوندكتيفيتي واش غادي تنقص ولا غادي تزاد؟ غادي تنقص، حيت اللي عندهم لا كوندكتيفيتي كبيره اللي هما لي زيون H3O+ او كور دو طون كينقصوا. اذا الا عندهم لا كوندكتيفيتي، دوك اللي عندهم لا كوندكتيفيتي كثيره تينقصوا، اذا لا كوندكتيفيتي راه غادي تنقص. صافي. هذه منطقيه، راه حتى هما قال لك سون فير دو كالكول. اي اون remarque que lambda H3O+ est plus grand que lambda Ca2+. Donc la conductivité اش غادي يوقع لها diminue au cours du temps. بكل سهوله نكتبوا هذيك تي ان دومي هنا باش ما نتلو هادشي غير خارج، باش ما حيت بغيت نمسح هنا. 54.54 سكوند و اكس ماكس 15 أس ناقص 3 مول. هادو نكتبوهم كاع نخليهم هنا باش ما ننساهمش. Calcule la conductivité ionique de la solution à l'instant T.
قالك في 4.3 كالكولي لا كوندكتيفيتي ايونيك دو لا سوليسيون ا لانستون تي تساوي صفر. ها شنو قلت لكم في تي تساوي صفر؟ واش كاين ليون سي ا دو بلس؟ سي ا دو بلس راه سي ان برودوي. واش في تي ايكال زيرو كاين عنده شي حاجه؟ صفر. واش كاين؟ لا. في تي ايكال صفر شكون اللي كاين؟ كاين اش 3 او بلس واللي معاه اللي هو سي ال موان. صافي قلنا سي ال موان ما كيشاركش في التفاعل. اذا هذا الشيء قبل التفاعل. اذا غنكتبوا 4.3 ا تي تساوي صفر. les ions présents dans la solution sont H3O plus et Cl moins. Donc la conductivité شكون هي العلاقة اللي قرينا في الدرس؟ هي لا صوم من اي تساوي 1 حتى لان ديال اش ديال لاندا اي سي اي اللي هما لي كونسونطراسيون ياك بحال هكا. اذا لاندا في تي ايكال زيرو اش غادي تساوي؟ لاندا اش 3 او بلس ديال ليون اش 3 او بلس فوا لا كونسونطراسيون اش 3 او بلس ا تي ايكال زيرو زائد لاندا سي ال موان فوا لا كونسونطراسيون ديال سي ال موان في تي ايكال زيرو. هاد لا كونسونطراسيون هادي اش كتساوي؟ هي نفس لا كونسونطراسيون هادي ياك، هي ان اي على في ياك، هي ان اي على في، حيت راه بجوجهم في لو كور دو طون عندهم نفس لا كونسونطراسيون. اذا غنكتبوا هي اش هي لاندا اش 3 او بلس زائد لاندا سي ال موان عامل الاش عامل ان اي على في ديال السوليسيون. هذه هي سيغما في تي ايكال صفر. اذا غادي نعوضوا هذا الشيء بشويه علينا. غادي نجي اش غادي نكتب صافي غادي نعوض غير هذه. اش قلت لكم علاش تحولوها؟ هاد ان اي على في باش عندكم بالمليليتر ياك، في بالمليليتر واخا مزيان. هادي بالمول ياك، هادي بالمول. هادي لاندا باش لاندا خاصها تكون بالسيمنس متر كيوب مول موان زاد. غادي نضربوها في المول على اش. هادي باش خاصها تكون بالمتر كيوب. صافي باش المول مع المول تمشي متر كيوب تطلع للفوق تولي هي ام موان 3. ام موان 3 غتمشي هادي غتولي ام موان زاد. وهاد لا كوندكتيفيتي باش تتكون بالسيمنس ام موان زاد. صافي اذا هاد الفوليوم خاصنا نحولوه للمتر كيوب، يعني الا هو بالمليليتر اللي هو 100 مليليتر خاصنا نحولوه نضربوه في 10 أس ناقص 6. وهاد لي كوندكتيفيتي هادو كاملين نضربهم في 10 أس ناقص 3. صافي اذا غادي نكتب اذا سيغما في تي تساوي صفر تساوي 35.0 زائد 12 زائد 7.5 10 أس ناقص 3 باش نحولها للسيمنس في ان اي. شحال هي ان اي ديال اش 3 بلس؟ 0.01 على لو فوليوم توتال اللي هو 100 ياك. هذاك هو توتال كاع اصلا ديال السوليسيون كامله على 100 مليليتر للمتر كيوب 10 أس ناقص 6. هاد الشيء راه كيبغي نمشيو معاه غير بشويه. عندنا 35 زائد 7.5 فوا 10 أس ناقص 3 فوا 0.01 مقسومة على 100 10 أس ناقص 6 4.25. ما الله تبان لكم 4.25 اش سيمنس متر موان زا واقيلا ياك بلاتي باش نتاكد. متر موان زا صافي سيمنس متر موان زا. هذه في سيغما في تي تساوي صفر. مزيان تري بيان
حتى لهنا راه غاديين مزيان. دابا نقول لكم علاش غاديين مزيان. اذا 4 montrer que la conductivité ionique de la solution dépend de l'avancement x de la réaction. على الشكل خاصني montrer que سيغما في تي تساوي 4.25 ناقص 580 x دو تي. ايوا شوفوا مزيان، x في الصفر واش كاين x لافونسمون في تي ايكال 0؟ واش كاين x؟ لا. اذا تي ايكال 0 في 580 صفر، اش كيبقى عندكم 4.25؟ هي هذه ولا ماشي هي هذه؟ اذا هي هذه سيغما في تي ايكال 0. اذا هذاك الشيء اللي حسبنا قبيله صحيح صافي. علاش؟ الا غير عوضتو في هذه تي ايكال 0 x غتكون صفر، وبالتالي سيغما تي ايكال 0 تساوي 4.25 سيمنس بار متر. اذا خاصني مونطري هذه. باش نمونطري هذه خدمتها معكم في الدرس، تنطبق هذاك الشيء عادي ديال الدرس. اذا في سيغما في تي في واحد لو طون كيما كان ديما خذوا لو طون، ما عرفناش حنا هذا لو طون هذا غادي ناخذوه. في هذاك لو طون اللي ما عرفناش انترميديير كاينين ثلاثه ليزيون كاملين. كاين H3O بلس، سي ال موان قلت لكم تيحتفظ على نفس الكونسونطراسيون ديالو حيت ما تيدخلش في التفاعل، وكاين سي ا2 بلس. اذا غادي نجي نكتب سيغما دو تي هي اش لاندا، هي لا سوم ديال لاندا H3 او بلس فوا H3 او بلس فاش في واحد لو طون تي. لا كونسونطراسيون ديالو هي ان ديالو اكس ديالو مثلا في لو طون تي هي هادي على في ياك، زائد لاندا سي ال موان فوا سي ال موان زائد لاندا سي ا دو بلس فوا سي ا دو بلس تساوي لاندا H3 او بلس فاش الكونسونطراسيون هي لا كونتيتي لا كونتيتي مولير على في. لا كونتيتي مولير في تي هي 0.01 موان جوج اكس، هي هذه 0.01 موان جوج اكس على في، زائد هذه شحال هي ان انيسيال. قلنا هذا ما كيدخلش في التفاعل، اذا تتبقى عنده ان انيسيال على في لاندا سي ال موان ان انيسيال ديال H3 او بلس اللي هي 0.01 على في، زائد لاندا سي ا دو بلس. شكون هي اكس ديالو؟ سي ا دو بلس في تي هي اكس على في، راه نفس في ديال السوليسيون كامله، هي ديك 100 مليلتر. دابا غادي نجمع باش شنو غادي نجمع اللي ما فيهمش اكس بوحدهم. خاصني نلقى 4.25 هذاك الشيء اللي لقيت قبيله، واللي فيهم اكس بوحدهم بجهه اخرى، وخاصني نلقى هذاك العدد اللي مضروب في اكس هو 580. اذا غادي نجي غادي نحط هذه ما فيهاش اكس نحطها هاد الجهه ياك، هذه ما فيهاش اكس غتجي هاد الجهه. اذا غتكون لاندا H3 او بلس فوا 0.01 على في زائد لاندا سي ال موان فوا ان اي على في. الاكس ناقص اش ناقص اكس فاش في لاندا في جوج لاندا H3 او بلس على في زائد لاندا سي ا دو بلس على في. اجيو لهذا الشيء باش نشوفوا ياك ما نشوفوا ياك ما غلطنا. اكس ها هي اكس ناقص جوج لاندا H3 بلس على في، فين هي اكس الاخرى؟ لاندا على في. صافي تري بيان. اذا غادي نعوض هذا الشيء، نجي نحسب هذه. اذا كما قلنا نضربو في 10 أس ناقص 3 بالنسبه للميلي سيمنز اللي هي 35 فوا 0.0 35 في 10 أس ناقص 3 فوا 0.01 مقسومه على شحال في باش بالمتر كيوب هي 100 في 10 أس ناقص 6 زائد اش زائد نديرو كاع حنا قوس لاندا سي ال موان هي 7.5 في 10 أس ناقص 3 نديرو واحد القوس هنا كاع باش نتهناو
7.5 في 10 أس ناقص 3 فوا إن إي. شحال هي إن إي؟ 0.01. راه قلنا لا كونتيتي دو مولير ديال سي ال موان هي نيت ديال H3 أو بليس، راه نفس لا سوليسيون، هي 0.01. هادشي كامل هادي في هادي مقسومة على في اللي هي 100 في 10 أس ناقص 6 4.25. إذا 4.25 هادشي كاملو. إذا سيغما دي تي، إذا هادشي كتبنا صحيح ناقص اش شي حاجة في إكس. هاديك الحاجة، هاد الحاجة اللي في إكس شحال هي؟ إذا 2 فوا، من الأفضل قاع نديرو كسر واحد، فهمتو؟ كسر واحد على في. إذا هي 2 فوا لاندا H3 أو بليس هي 2 في 35 في 10 أس ناقص 3 في زائد لاندا H3 أو بليس زائد لاندا سي أ دو بليس هي 12 في 10 أس ناقص 3 على في اللي هي 100 في 10 أس ناقص 6. درت شي غلط، بلاتي بشوية علينا. 2 في 35 في 10 أس ناقص 3 زائد لاندا سي ال لاندا سي أ دو بليس هي 12 في 10 أس ناقص 3 على في اللي هي 100 في 10 أس ناقص 6 800. إذا كاين شي خطأ بشوية علينا. إذا المشكل فين كاين؟ هو في هاد الزائد هادي خاصها تكون ناقص. إذا ما انتبهتش ليها أنا، إذا هادي خاصها تكون ناقص. صافي. علاش؟ ملي عملت بناقص إكس، صافي. ناقص إكس غتكون هادي هي 2 في لاندا على في، ولكن هادي راه كاينه زائد. إذا ناقص في ناقص غتعطيني زائد ناقص لاندا سي أ دو بليس. إذا دابا غتخرج هي هادي، صافي. إذا ديما انتبهوا بحال هكا. أنا دابا زربت في الحساب ياك، نتوما بشوية عليكم. إذا غادي نحسب عادي. إذا اش غادي نلقاو؟ 2 نديرو كسر. 2 في 35 في 10 أس ناقص 3 ناقص 12 في 10 أس ناقص 3 على 100 في 10 أس ناقص 6. نشوفو شحال غتعطينا. هي هذيك هي 580. إذا هي 580. تخي بيان. دابا مزيان. قالك 4.5. دابا مزيان، تخي بيان. 4.5 كالكولي سيغما. إذا ديما انتبهوا، عفاكم الإشارات. أنا دابا زربت في حساب، ولكن نتوما بشوية عليكم. كالكولي سيغما على فان دو لا رياكسيون. على فان دو لا رياكسيون واش غيبقى عندكم هاد H3 أو بليس على فان ديال، المهم بشكل عام على فان ديال لا رياكسيون تي فينال شحال غتكون إكس فينال اللي هي إكس ماكس اللي هي 5 في 10 أس ناقص 3. إذا سيغما تي فينال تساوي 4.25 ناقص 580 فوا إكس فينال تساوي اللي هي إكس ماكس هي 4.25 ناقص 580 فوا 5 10 أس ناقص 3. سيغما تي فينال هي 4.25 ناقص 580 فوا 5 إذن هي 1.35 اش سيمانس متر موان زد. اش كتلاحظوا؟ لاحظوا شوفوا في الفينال عندنا 1.35 انيسيال عندنا 4.25. اذا هذاك الشيء اللي قلنا في الاول راه مزيان صافي. داك الشيء اللي قلنا في الاول راه مزيان كامل. علاش قلنا بانه لا كونديكتيفيتي غادي كتنقص؟ علاش؟ حيت كينقصوا لي زيون H3 او بلس
في عوض ذلك تيتقاضاو هادو كاع في الفينال، وكيكون غير لي زيون ديال سي ال موان اللي هما ثابتين مع سي ا دو بلس. واش واضح؟ سي ا دو بلس عندهم لاندا صغر من ديال لاندا ديال اش 3 او بلس، اذا لا كونديكتيفيتي ديالهم غادي كتنقص. مفهوم؟ لا كونديكتيفيتي انيسيال 4.25، لا كونديكتيفيتي فينال هي 1.35. اذا كنتمنى انه تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس. اذا عاودوه نتوما في الدار، هذا دابا التصحيح عندكم وبشويه عليكم، وراه هذا الشيء اللي درنا راه تقريبا راه كافي ياك. ولكن دائما انا كنصحكم زيدوا نتوما من عندكم، صافي. راه اي حاجه كتزيدها راه غادي تنفعك، من طبيعه الحال غادي تنفعك. اذا وشكرا على انتباهكم، وتنتمنى لكم التوفيق.